واليوم ما زالت بغداد وعدد من محافظات الوسط والجنوب تشهد توافد المحتجين إلى ساحة التحرير وسط بغداد. أصوات إطلاق نار كثيف. هاي بارد هاي بارد ابو الشباب. لا رحم الله ودك ما اريد. يابا اشرب خوش ما يلوق الحلوجه. رحم الله ودك اشكرك ما اريد. يابا يجوز فد شوية عطايش خل اعطيك من يابا ما اريد. شنو السالفة؟ وبعدين ليش محسسني انه انت جاي جدي؟ جدي؟ اول شيء انا ما جاي جدي. الشغلة الثانية انا جاي اشتغل، ما متهرب من مسؤولياتي، ما مخلي واحد يصرف علي. انا اسف طبعا اسف، بس الكلمة غير مقصوده. انطينا بطلين. شوف احنا الله من خلقنا من العراق سوى فضل علينا. قول لي ليش؟ ليش؟ لان اول حضارة خلقها بالعالم وطاها من كل النعم، وواحدة منها عزه النفس. انا جاي اشتغل لذلك ما راح ابيعك، لان ما احب واحد يصدق علي. اوقف، انت تقول كل النعم، وين هاي النعم وانت جاي تبيع مي بالتقاطع؟ انا اقول لك تدري ليش؟ لان كلها تقول شعليه. ما خدمنا العراق من كل من موقعه. هذا يقول شعلي، هذا يقول شعلي، والشعلي شو تخلف؟ جهل، فقر، طبقات مسحوقه، ظلم، وناس قعدت بالمناصب وهي مو اهل لها، ولذلك اودعناكم. رجعنا للبيت.